السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها المشاهدين الكرام لقناة فيصل المدن، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد، موضوع جديد إن شاء الله بحول الله. نديروا بعض التوضيحات في موضوع الانجريسو من فيتال. لازلنا تنقولوا مازال تنعاودها، مازلنا في موضوع الانجريسو من فيتال باش نحيدوا بعض الشكوك لبعض الإخوان اللي هما كيتسائلوا. يعني خويا فيصل يعني مازال ان ستوديو لي ستادو ديال لي سوليسيون ان ستوديو لي ستادو لي سوليسيون استا اكtualizada، بزاف ديال الغموض، بزاف ديال التساؤلات كتطرح، مع العلم ان الوقت ما بقاش وخاص الانسان ينوض ويجري ويسول على راسو. يعني غادي نشرح لكم داكشي اون ديتاي بعض المراحل باش نفهموا هاد القضيه هادي، وباش اننا نوضوا نمشيو نسولوا على راسنا ان شاء الله بحول الله. لحقاش راه شحال هادي ما خرجت معكم انا مباشر، انا نجي معكم مباشر ان شاء الله بحول الله، وغادي نتناقشوا جميع الامور اللي كتخص هذه المساعده الجديده الا وهي انجريسو من فيتال. حنا اليوم ان شاء الله بحول الله حنا شهر 8 بالضبط 4 في شهر 8، وكنا كنعرفوا على ان نهايه دفع الطلبات غتكون اخر يوم 15 شهر 2020 مع الموضوع ديال الانجريسو من فيتال. ايها المشاهد الكريم، يعني المتابعين ديال هذه القناه هذه، ما عليكم الا بالصبر. تنقولها ومازال تنعاودها، خاصنا نعرفوا هاد الدوامه ديال الانجليزي من فيتال واش هي صحيحه ولا ماشي صحيحه. البارح قالوا خرج واحد القرار من شحال هادي على ان الناس تقدر الاجور ديالها نهار 3 في الشهر، فهمنا؟ يعني من هذا الشهر. كان بعض الناس راه ما تخلصوا، كاين بعض الناس راه ما داز لهم خلصوا حقيقه، وكاين بعض الاخوان مازال ما داز لهم والو. يعني غادي في هذه القضيه ديال الملف ديال الانجليزي من فيتال غادي يوقع واحد الغربال، واحد التغربيله مزيانه باش عاد يعطيكم ديك المساعده التكميليه، لا اقل ولا اكثر. يعني غادي نشرح لكم داكشي اون ديتاي. ايها المشاهدين الكرام، كنا كنعرفوا على اننا فاش كندفعوا طلب ديال الانجليزي من فيتال كندفعوا عن طريق البريد الالكتروني. في الاخر شنو تيخرج لنا؟ تيخرج لنا ya estás registrado correctamente. يعني فاش تيخرج registrado correctamente ما كيطلبوا منك ديك الساعه حتى شي ورقه، يعني نبيو ستا كوريكتو. يعني هذيك المرحله الاولى فاش كتدفع وتيخرج واحد النيميرو طويل فيه حروف، يعني حروف باللغه الاسبانيه وفي ارقام كذلك، هذاك ريغيسترو خصك تسجلو وتخبيو عندك. علاش؟ باش تواكب لي ستادو ديال لا سوليسيون ديالك، يعني الطلب ديالك فين واصل، فهمنا؟ يعني كتعرف فين واصل. هذا من جهه. وكاين بعض الناس اللي هما حقيقه تواصلوا معايا البارح والبارح ما عندهمش داك الرقم ديال الريغيسترو. يعني فاش كتدفع الريغيسترو وهذا ريغيسترادو كوريكتامينتي ما تيكونش داك الرقم. فاش ما تيكونش عندك داك الرقم ما يمكنلكش تتابع الدوسي ديالك فين وصل، واش مقبول ماشي مقبول، ستا ان ستوديو ستا اكtualizada ستا ابروفادو ستا ابروفادا، ما كتعرفش شنو كاين نهائيا. يعني ضروري مؤكد فاش كتدفعوا عن طريق، تنقولها لهذوك الناس اللي ما كيعرفوش يمشيو يدفعوا عن طريق يعني ابوغادو او عن طريق خيستوريا او عن طريق كوالكير بيرسونا كيدفع لهم، قولي لهم فاش يدفعوا لكم يعطيكم واحد الرقم في الاخر ديال الريغيسترو باش تتابع الدوسي ديالك. ولا وقعت لي واحد الحاله البارح مع واحد الانسان كنعيط له بغيت نقلب له وصيفط المسائل ديالو، ولكن وتواصل مع لابوغادو ديالو وقال له ريغيسترو، قال له ما سجلتوش. وفاش ما كتسجلوش هنا شفت على ان من الصعب باش انك تعاود تطلبو، فهمنا؟ ما يمكنلكش تعرف الضحى على الدونسي ديالك فين وصل. ما عدا يمكن، ما عدا انا ما تنقولش يعني راه يمكن تعيط عاوتاني لا سيغورا سوسيال وطلب منهم داك الرقم ديال الريغيسترو باش تعاود تحاول تراجع الحاله ديال الملف ديالك فين وصل. هذه من جهه. دابا من جهه اخرى كنا باغيين نعرفوا فاش كندخلوا نريفيزيو تنديروا الرقم ديال الريغيسترو وتلقاو يعني لي ستادو ديال لا سوليسيتود ان استوديو. هذه خاصكم تعرفوا فاش تلقاوها ان استوديو عاوتاني كدوز لي ستادو سوليسيتود اكtualizada. خاصكم تعرفوا بلي الملف ديالكم كيدوز من بعد لي فازز، يعني كيدوز بعض المراحل. المرحله الاولى راه هو ان ستوديو، يعني في حاله مراجعه راه هما تيراجعوا لكم داك الملف ديالكم من جميع الجوانب، يعني كيشدوا الدوسي راه كيفليوه بالمزيان من جميع الجوانب، تيفليوه. عاد من بعد كدوز المرحله الاخرى كتساطي اكtualizada. بغيت نوصل لواحد الميساج وخصكم تعرفوا هذا الميساج بالواضح.
فاش ما تيقبلوكمش الدوسي، ما تيتم الرفض، يعني فاش كتدفع الدوسي هاد النهار واحد كدوز عليه 3 شهور، عندك 3 شهور وما جاوبوكش، يعني الملف ديالك تم الرفض ديالو عن طريق السكوت الاداري. فاش كتدفع الدوسي ديالك نهار دفعتيه حسب 3 اشهر، فاش كدوز 3 اشهر يعني وما جاوبوكش، يعني الملف ديالك او الطلب ديالك هذه المساعده الجديده لانجليسيون فيتال تم رفضها عن طريق السكوت الاداري. يعني ملي كيصيفطوك لا كارطه لا ميساج لا حتى شي حاجه ما تيقولكش ترفض الدوسي ديالك، حتى في ليستادو ما تيقولكمش ستا دينيغادو، ما تيقولوهاش. فهمنا؟ دابا من تما بنساطي ان ستوديو الا دفعتي الدوسي ديالك ودوزتي اكثر من شهر ولا شهر ونص، حنا دابا تقريبا شهر ونص تقريبا، ودوزتي اكثر من شهر او شهر ونص، مازال في حاله استوديو، مازال في حاله استوديو، يعني راه الدوسي ديالك فيه واحد الغموض. في هذيك الحاله عندك جوج ديال الحوايج، اما تاخذ واحد السيته تمشي ضمان اجتماعي وتسول على راسك. فهمنا؟ لاقاش في ديك الحاله الا كتناقصك اي ورقه تيصيفطوا لك تيقولك فوالا خاصك تصيفط لنا هاد الورقه، مازال ما عطيتيهالناش. فهمنا؟ كذلك يمكن لك تاخذ سيتا تمشي للبلديه لايونتامينتو، المدينه اللي فيها. راه خصكم تعرفوا بلي الايونتامينتوس في هاد السيمانه بداو الخدمه في هاد القضيه ديال لينغريسيون فيتال من جميع التساؤلات، ولكن القرار الاول والاخير كله كيرجع للضمان الاجتماعي. يعني لايونتامينتو تمشي تسولها تجاوبك، دايرين واحد ديسباشو تما كاينه كيسولوا. بحال مدريد كاين لايونتامينتو في السنتر دو مدريد، فهمنا؟ لايونتامينتو كبيره، وفي لابرادا والخطافي، كل مدينه فيها واحد لايونتامينتو. دابا نقول موضوع ثاني، غادي نقول لكم كاع لايونتامينتوس، يعني بلديات اللي تيدرسوا حاله المساعده الجديده الا وهي الحاله ديال انغريسيون فيتال. باش يمكن لكم تمشيو لايونتامينتو، هي لاقاش لايونتامينتو يمكن لك تدخلوا تسول على راسك، تمشيو تقبض الصف وتدخلوا تسول على راسك. فهمنا؟ يعني كل لايونتامينتو كيفاش العمل ديالها. فهمنا؟ كتمشي تسول على راسك. ولكن الى ستادو سوليسيتود نقص من استوديو اكتواليزادا، دابا نمشيو لاكتواليزادا. في هذه الحاله خاصكم تعرفوا الدوسي ديالكم راه كيسلطي المراحل، يعني راه غادي في الطريق الصحيح، يعني راه غادي في الطريق الصحيح. الا هو مازال في استوديو مده طويله، يعني هناك امر ما غامض، يعني ما كاينش الوضوح. ولكن فاش تشوفوا نتوما الدوسي ديالكم سالطه من ستادو دي سوليسيتود ان ستوديو اكتواليزادا شنو كتعني؟ راه ماشي راها 100% مقبوله، ولكن تتكون 95%. تنقول لكم من هنا راه قاش ها هو قدامي 95% كيكون القبول. يعني اكتواليزادا تصور انا موظف صغير كندوزها صافي سنيت انا وافقت على الشروط، شفت المسائل كومبليتو، كندوزها المدير الكبير. تما لاكتواليزادا كدوز للمكتب الكبير، يعني تما سينياتور باش انهم يخلصوك. فهمناش؟ يعني في هذه الحاله هذه باش نشرح لكم اكتواليزادا فيها جوج الحالات، ماشي 100% راها كومبليتا، لحقاش تقدر تطلع عند المدير الكبير وريتشاسي الدوسي ديالك ويرجعها ان ستوديو، يرجعها الموظف الصغير، لحقاش ناقصه شي حاجه. ربما راه البشر لحم عظم، هذاك فاش دوزاو الحاله ديال الاستوديو وطلع الحاله ديال اكتواليزادا وربما نسى شي حاجه، ولكن هذاك اللي فوق منه قال له فوالا خاص تعاود ترجع استوديو، رجعوا الدوسي لاستوديو. يعني هذا هو الفرق. راه سوليني بعض الاخوان قالوا خويا فيصل الدوسي ديالنا كان استوديو دوزنا اكسواليزادا، قلت لهم فوالا راه بكل مرتاحين شويه داز لهم دوز من اكسواليزادا رجعت ان استوديو. يعني المدير الكبير ريفيزاه لقى شي حاجه ماشي هذيك رجعوها عاوتاني الموظف الصغير. هذا هو. ولكن الشرح كامل كما هو قدامي انا نقراه لكم هنايا باش تعرفوا بلا داكشي كلشي registrado. Únicamente conocemos que hay muchos usuarios que hayan visto cambiado el estado de su solicitud de en estudio a actualizada. Son distintas fases. يعني هناك عدة مراحل distintas fases, ¿vale? Del proceso de aprobación de la ayuda que está llevando a cabo en el Seguridad Social. Pero aún
não implica que se haya acceptado. تفهمنا خوتي وخواتاتي باش ما نطولش عليكم. يعني فاش تشوف ان ستوديو ونقص المرحله راه فيها بزاف ديال لي فاس باش انها يعطيكم ديك البركه، راه ما يعطيوها لكم تنشفوكم، تنقولها ومازال تنعاودها باش تعرفوا هذه المسائل هذه جد ضروريه. يعني ان ستوديو المرحله الاولى فهمنا فاش كتدفع كتقول ريجسترا كوريكتامينتو ان ستوديو مده صغيره كتبدو تقرا جميع الجوانب والشروط الضروريه كامله فيك. من بعد كدوز اكسواليزادا. فاش كتقول دوز اكسواليزادا يعني عرف الدوسي ديالك راه هو في فاسي دوس، يعني راه غادي تحسن تفهمنا. ولكن فاش تشوف الدوسي ديالك مده طويله من شهر 6 فاش دفعتيه 15 6 ومازال ان ستوديو، هناك امر ما لا يطمئن بالخير. يعني ربما يطول وعندكم 3 اشهر فاش كتدفعوا 3 اشهر ولا داز 3 اشهر وما جاوبوكمش وما تبدلش لي ستادو ديال ستوديو اكسواليزادا، كيتم الرفض الدوسي ديالكم بالسكوت الاداري. يعني ما بقاش وقت بزاف، عندكم واحد المده ديال شهر ونص اخرى ولا شهر 20 يوم، نوضوا جريو على راسكم لقاش ملتاج وتيحتاج باش انكم تمشيو ان شاء الله بحول الله وتسولوا راسكم. راه عندكم البلديات، شوفوا البلديه التابعه غدا ان شاء الله بحول الله ندير لكم واحد الموضوع ديال البلديات وغادي نقرا عليكم جميع البلديات التابعه كل منطقه، جميع الاقاليم الاسبانيه، هناك 17 اقليم وغادي نشرح لكم كل اقليم كل بلديه شنو تابعه عليه. هذا حاجه الاولى. الحاجه الثانيه كما قلت لكم دوزو وسولوا لا سيغوريتي سوسيال، كاين واحد التليفون غراتيس تسعيطوا وكتسولوا على الحاله الدوسي ديالكم، تقولوا فوالا علاش دابا ستا اكسواليزادو شنو فين وصل الدوسي، وغادي يجاوبوكم. هذا اللي يعني باش تحيد داك الشك اللي عندك في الدماغ فهمنا. ولكن خوتي فاش كدوز 3 اشهر فاش دفعتي الدوسي ديالك حسب 3 شهور، تصور دفعتيه في الاول ديال شهر 7، الاول شهر 8، الاول شهر 9، الاول شهر 10 ما جاوبوكش، نهار 2 شهر 10 عرف الدوسي ديالك مرفوض. باش تعرف شنو كاين بالسكوت، بالرفض بالسكوت الاداري. ولكن باش تبقاو مطمئنين فاش تكونوا حالات الفاصل ديال استوديو لا سوليسيون ديالكم يعني استوديو وتنقص اكتواليزادا، هذا يبشر بالخير. يعني 95% الدوسي ديالك ستا بيرفيكتو، خاص المدير هو اللي يسني لكم ان شاء الله بحول الله باش الخلصه. من بعد راه شي مع مرة كتكون اكتواليزادا وكدوز كيصيفطوكم اما برقيه او ميساج باش انهم كيعلموكم يستاس ابروفادو. وفاش تكون ابروفادو راه كيصيفطوا لكم ميساج او رساله، راه ما كتكتبلكمش استاس ابروفادو فهمنا. راه اوتوماتيكمون اكتواليزادا كيدوزوا واحد شويه شافوا داكشي هو هذا كيصيفطوك ميساج او رساله المنزل ديالك. هادشي اللي كاين خوتي وخواتاتي. جينا على نهايه الفيديو ايها المشاهدين الكرام، شكرا على حسن المتابعه. ودائما كما معكم نبقاو مع الدوسي ديال لينغريسيون فيتال. ما بغيتش ندوي في هذا الدوسي، شحال من واحد تيقول لي واش كاين الجديد واش كاين الجديد. انا شرحت لكم القضيه ديال ان ستوديو اكتواليزادا فهمنا. راه نوستا يعني ما تقول يستا اكسبتادو 100%، اكتواليزادا انا تنقول 95%. هذيك 5% اللي خاصك تلعب عليها 5%، يعني هناك 5% ديبيندي على ذاك المده مكان. شكرا جزيلا على المتابعه وبارطاجيو هذا الموضوع جد هام ايها المشاهدين الكرام باش ان الناس يستافدوا من هذه القضيه هذه ويعرفوا ما هو لديهم وما هو عليهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف ما العاده شاركوا معنا في القناه، فعلوا الجرس وعطيونا لي لايك ديالكم اللي عجبوا الموضوع ودعمونا بزاف، لحقاش بالدعم ديالكم باش نزيد قدام. احبكم بالله والسلام عليكم.